انا بقى اخدت صدمة عمري في اللي جاي معاكم دلوقتي. هناخد الفيديو ده على رواقه كده اهوت ونشوف ايه اللي حصل فيا. شايفين المنظر بتاع المطبخ كان عامل ازاي؟ فاكرين الاستيكر بتاع تجديد الفيديو ده، بتاع تجديد المطبخ؟ بصراحة كانت فكرة هايلة رهيبة جميلة وفرحت بيها وكل حاجة، بس عواقبها كانت وخيمة بالنسبة لي. على قد ما ادتني منظر حلو قوي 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 الا انها بجد تمام تعبتني قوي في شيلها، وكمان عملت معايا عمايل ما يعلم بها الا ربنا، وكان لازم بقى اخلص منه وما ينفعش يقعد كده هو. تمام. بصوا بقى الاستيكر عمل بقى ايه حوالين الحوض، المية اتسربت وبدأت الرخامة بقى ايه تعمل معايا كده هوت لون اسود. كان لازم اشيل، ما ينفعش يقعد اكتر من كده. تعالوا بقى اشوف ايه اللي حصل فيا. حاولت اطلعه بايديا لقيته بيتقطع زي ما انتوا شايفين. جيت بقى قلت ايه ما بدهاش، تعالوا بقى لازم نعمل له ايه تغيير كده هوت ونعمل له نفرد له شعره قصدي نسشور له شعره. بصوا اللي انا قدرت فعلا ان انا اطلعه ماشي، طلعته بالاستشوار. دي اكتر فكرة نفعتني فعلا فعلا فعلا. بقيت مشغلة الاستشوار على السخن واوجهه بقى على الستيكر زي ما انتوا شايفين كده، وبالطريقة دي قدرت اخلص من الستيكر واخلعه بجد. تمام. مش ناوي اعمل في نفسي كده تاني. انا قلت ايه، هي امي داعية عليا ولا ايه؟ انا مش هعمل في نفسي انا مش هعمل في نفسي العملة السودا دي تاني. هو انا إيه انا اللي جبت ده كله لنفسي؟ طب ليه ليه اعمل في نفسي كده؟ المهم زي ما انتوا شايفين اشتغلت بقى اشد فيه، اللي بيطلع معايا يطلع واللي يلزق بقى ايه اطلعه باخونا الاستشوار كده هوت واظبطه. تمام. زي ما انتوا شايفين كده هوت. وبعد كده هننضفه تنظيفه تمام. شايفين بقى منظر الرخامه؟ مالها الرخامه الحمراء يا جماعه؟ حلوه قوي وزي الفل. بصوا تسريب الميه واصل لفين. كان لازم اشيله، ما كانش ينفع اكتر من كده. انا حتى كمان بعد ما شيلته زي ما انتوا شايفين كده ابتديت بقى بالبار وبالكلور وانضف وادعك. وبرضي ما نضيفش بنسبة 100%، يعني هياخد برضي زي ما انتوا شايفين. بصوا هبدأ بالسلكة كده هوت واغسل بقى كل ده والكلور والمنظفات وكلور ابيض بقى وباور وبتاع. مفيش فايدة مفيش فايدة. بس الحمد لله نطفت شوية، بس ها قلت مرة على مرة هتروح مني. بصوا بقى الاختراع العسل ده كان نفسي اجيبه من زمان، وبصراحة جبته ولم معايا كل الكركبة اللي انتوا كنتوا شايفين على الرخامة دي. بجد المطبقية دي اللي بتصفي على الحوض اختراع حاجة كده سكر عسل. انصح كل واحدة فيكم تجيبها. تمام. جبتها لمت معايا الدنيا. حطيت فيها بقى ايه كل المواعين بتاعتي كده اللي بقعد اشطفها والكلام ده كله بحطها بقى ايه فيها. وهتلاقوا بقى المجات بتاعتي على طول مثبتها فيها. ليه؟ عشان عندي استاذ ريان ما شاء الله بيروح للمطبقية وكسر لي نص الكوبايات الحمد لله. هنا بقى هنبدأ نرجع الحاجات اللي على الرخامة، وهنحط بقى ايه معايا ايه الكاتل بتاعي والحاجات بتاعتي ونرص. وكده خلصنا من الصدمة الأولى. وقاعدة بقى ولا ايه ولا على بالي، وقاعدة كده هوت. بصيت لقيت أختي جاية قالت لي ايه، بقولك ايه انا النهارده تعبانه وزهقانه ومش قادره تمام انحي مع العيال، انا سايبالك العيال بايتين معاكي. قلت لها ايه بايتين معايا؟ اه بايتين معاكي واجركم الله. بصوا بقى منظر المطبخ بقى عامل ازاي، اللهم بارك. حاجه كده تحفه بالمطبقيه السكر دي، عجباني قوي. طبعا يتلموا الملايكه بتوعي على الملايكه بتوع اختي. ومش عايزه اقول لكم انا البيت عندي لحد الساعه 2 او الساعه 3 مقلوب محلات السفاح في البيع والشراء والصوت العالي. الجيران كان ناقص شويه ويشتكونا يتصلوا بالنجدة علشان خاطر تلحقهم من الاصوات والتنطيط والدبدبه. طب اعمل ايه علشان اهدي الحلوين؟ حلي بقهم علشان خاطر ايه تمام اقدر اسكتهم واسيطر عليهم وانيمهم. اما اتجمع انا وعيالي وعيال اخواتي وجوع اخر الليل. بصوا بقى هنعمل ايه. بنحب اسمها ايه الكاستر. كستوتة كستولة ده كلنا واحنا
الجنان والجيران وكل حاجة يعني ما شاء الله. يا ماما انا بحب اليوم ده عشان لما نتجمع فيه ماما بتعمل لنا حلويات وجوع الليل وكمان تعمل لنا كمان تعمل لنا صينية جوع الليل. يلا بس صينية جوع الليل بنحبها. انت تحيلها. يلا يلا حطوا لايك حطوا لايك حطوا لايك حطوا لايك. لايك صينية جوع الليل بنحبها. ماما انت قصير مش طايل، استنى. ها دوقوا يا اختي. ها دوق. طعم حلو. ماما ينفع تبدليني؟ اعترف جبار. ايوه وانا اعترف جبار. طب خلي